تخيل معايا كيفاش قصة قرية بعيدة في اقليم ترويل تجذب الانتباه ديال وسائل الاعلام. هذه هي قصة ديال قرية زوينة لايستريا، القلوب ديال بزاف ديال الناس الفضل العلاقة اللي كتجمع ما بين خوان مارتين ومراته سينفوروسا. هاد الزوجين عاشوا اكثر من 40 سنة في عزله تامة، بعد على كاع الخدمات الاساسية، ومع مرور السنين داروا بزاف ديال الاستجوابات مع التلفازه، الصحافة وحتى القنوات اليوتيوب. الشهرة ديالهم خلات بزاف ديال الناس يبغيو يتعرفوا عليهم ويجيو يزوروهم في القرية، ولكن الواقع دابا هو ان ما بقاوش عايشين فيها، والقريه خوات ورجعات مهجورة تماما. مرحبا بكم مغامرة جديدة. اليوم جيت لواحد القرية مهجوره، انا بوحدي اللي كاين اللي كنتواجد حاليا في هذه القرية هذه، والناس ديال هذه القرية هذه حتى واحد ما كاين هنايا، وهاد الديور هادو اللي كتشوفوا مورايا كاملين خاويين وتا واحد ما ساكن هنايا. اليوم غادي ندخل لهاد ال pueblo هذا، غادي نضرب جولة فيه وغادي نشوفوا واش نلقاو شي واحد ساكن هنايا، وغندقوا على الديور نشوف شي واحد الا خرج لنا ونسولو شي سؤال ولا شي حاجة. المهم خليكم معنا. كما قلت لكم هذا ال pueblo هذا مهجور، اخر سكان اللي كانوا ساكنين هنايا هاجروا في 2023. الراجل ومراته كانوا ساكنين هنايا وهاجروا في 2023. الراجل سميتو مارتين ومراته سميتها سينفوروسا. الاسباب اللي خلاو هذه القرية هذه تبقى خاوية ما فيها حتى شي واحد، هذه القرية مخصوصة بزاف ديال الحوايج، ما كاينه لا خدامين، ما كاينه لا فرص شغل، ما كاينه لا حوانت، ما كاينه لا سبيطارات، لا مدارس. تجي تسكن هنا في عند ولادك وبعيد على المدينة، يعني باش توصل هنايا خصك تضرب ال piste، ما كايناش يعني الطريق، فهمتي، الطريق باش تدخل بالطوموبيل خصك تضرب ال piste. وحتى الماء كاينه في هذا ال pueblo هذا، واخا ما ساكنين شي الناس هنايا، حتى الماء عندهم حتى السقايات حاولي ما نلقاوش فيها الماء، ولقينا فيها الماء. شوف راه كيهبط الماء، وكيجيو مرة هنا السياح، كاين شي وحدين كيجيو يبغيو يكتشفوا، يجيو يشوفوا ال village خاوي، يعمروا الماء تما ولا اللي بغاو. والوحيدين اللي بقاو ساكنين في هذا ال village هذا هما القطوط. كما كتشوفوا هنا كاينه واحد الدويره ديالهم وكاتبين تما، الا لاحظتوا كاتبين هنايا كيقلبوا على شي واحد يعطي الماكلة لهاد القطوط هادو جوج مرات في الشهر، والخلاص ديال الماكلة والخلاص ديال الغاسولينه ديالك، المازوت ديالك تا هو يخلصوه لك، وتا النهار ديالك يخلصوه لك. عندهم حتى اليوتيوب الا بغيتو فهمتي تدخلوا تما تشوفوا. كاينه بزاف القطط هنايا، لقينا واحد قبيلة وهذه الدويره ديالهم في كيجيو ياكلوا، راه عندهم الماكلة لداخل. ها هو اجي فين غادي اخوان؟ انا كندور في هذا ال village هذا، في هذا ال pueblo، بانت لي واحد المعزه هنايا ميته، باينة غتكون ديال شي واحد هنايا. ها هي كما كتشوفوا، هذه ماشي معزة عادية، هذه راه معزة برية، هذه ماشي معزة ديال ما عرفتش شنو غيكون وقع لها، باينة غتكون طاحت من الدار من هاد الجهة هنايا. هاد ال pueblo هذا خاوي ما ساكن فيه حتى شي واحد، شنو غيكون وقع لها؟ وكتبان مازال طرية، ماشي زعما منفوخه. يا خاي ما عرفتش شنو غيكون وقع لها، باينة غتكون طاحت من هاد الجبل هذا ولا وقعت هنايا. هاي واحد الدار حتى هي لقيتها هنايا كتباع، راه النمرة كي دايرة، الا بغى شي واحد يجي يسكن هنايا خصكم ديروا الاصلاحات، حيتاش كتبان مدقدقه. وإلا جيتي هنايا غتكون انت غير بوحدك ساكن في هذا ال village هذا، يعني الا جيتي تسكن في هذه البلاصة هذه خصك dépanner راسك، وخصك تقدى التقضيه ديال شهر، ومهم خصك تكون مغامر تجي تسكن هنا بوحدك. هاد الدار هادي بانت لي نقية، قلت راني نحاول ندقدق نشوف الا لقيت شي واحد هنايا نسولو ولا يعمرنا شي قرعه الماء. والو ما كاين حتى شي واحد مفضي. بانوا لي بزاف ديال الديور هنايا نقيين ومبنيين زوين، وما نعرف واش غيكون ساكن هنا شي واحد. من بعد نمشي ندقدق في شي ديور واحد اخرين. Hola الحاجة، حول حول عافاك، حنا راه جينا غير نسقسيوك وصافي، ماشي مشكل، حول. والو هذه الدار الثانية اللي غادي نحاول ندق فيها نشوف الا خرج شي واحد. كتبان نقية، عندهم البوره الفوق والرقم ديالها واحد، يعني يقدر يكون ساكن شي واحد هنايا. ندق نشوف. والو كيما قلت لكم الاخوان، هذا البويبلو، هذا ال village هذا مفضي، حتى واحد ما ساكن فيه. نهرس الباب والو والو، ما كاينه حتى شي حاجة هنايا. البويبلو مهجور. كاينه شي ديور كيبانو نقيين، كاينه شي ديور كيبانو مهجور مهدومين. بزاف ديال الديور كيبانو نقيين هنايا، ولكن ما خاويين. يقدروا يكونوا يعني كيجيو هنايا يكريو، فهمتيني، في المواسم ديال واقيلا الثلج كيطيح هنايا، واقيلا يقدروا يكونوا كيجيو يكريو هنايا في المواسم ديال الثلج، ولا كاينه شي وحدين كيبقاو يتمشاو في الجبال، يقدروا يكونوا كيكريوهم هنايا. واحد الدار هنايا عندهم العواد، باينة واقيلا في الشتوى كيعمروا هاد الديور هادو، ولا ما نعرف، حيتاش باينة غيكون هنا البرد قاصح. باش تسخن راسك في الدار ديالك خصك ضروري تستعمل هادشي في التيمينيه، هاد الواد هذا ما تقدرش تستعمل، ولا الطاقة الشمسية الا بغيتي تستعمل. كنت دايز مع واحد الدرب هنا، لقيت واحد الدار محلولة هنايا، واحد الدار عندها الباب محلولة. شوفوا والله الا كتبان محلولة اصاحبي. Hola، والله الا كتبان محلولة، ما عرف واش ندخل. كتبان قاصحة باش تتحل. ياه شنو كاين هنايا؟ وهادشي عامر من المطريه ديال الفلاحة. وانا ريان الكرون، كاين الكرون هنا ديال الحواله ديال البقر هذا. هادشي كوري هذا كيبان عامر من ال matériel وهاد الخناشي هادو. ياه هذا البلاستيك هذاك ديك ال corcho. الزريعه، شوف الزريعه مع ديالاش هذه الزريعه غادي تكون شي هاد الزريعه صاحبي. هاد الناس هادو مشاو خلاو ال matériel ديالهم هنايا كامل. ياه هاد الخناشي والطاروس والمدرة، ها هي المدرة، حتى المدرة كاينة ديال الخشب. واقيلا كيجيو هنايا يديروا الفلاحة. يا شوف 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 شنو لقيت، وما كاين هذا ديك ديال ال jardinier. شوف كتنقي الربيع هادي ومازال والله الا كتبان. ويلي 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 شنو هادشي؟ كتبان خدامة الدراري، كتبان مازال نقية، تكون زعما خدامة. ياه والاخوان والله الا هادشي عامر بال matériel هنايا، هادشي كيخلع صاحبي، قديم ومبنيها بالخشب. هاد السقف كي داير، كاين هنايا واحد الترعه هنايا عاوتاني، ما عرفتش شنو كاين هنا. هي خاوية هنا كتبان، شوف واقيلا هنا كيدخلوا الكسيبه ديالهم يدخلوا. ويلي ويلي شنو كاين هنايا؟ سمحوا في هادشي هذا، ما بقاوش باغيين هادشي هذا. الطروس كاينه بحال ديال الطروس كاينه هنايا، قاس دير السلم، ها السلم تا هو كاين هنايا. السلم كاع يديو هاد السلم كيستعملوه باش يطلعوا للسقف ولا الزريعات هادي. واقيلا الزريعات، شوف شوفوا الاخوان الزريعه والسلوك، الزريعه هذيك ما عرفتش ديال هاد الزريعه حمراء. والله ما عرفت ديال هاد الزريعه. وهاد الخناشي هادو ديال الطروس، هاد الكلاب هنا وما عرفتش. والميكات ويلي ويلي، اجيو هزه صح يا صاحبي. يلا يلا نمشيو بحالنا دابا، عاوتاني يجي مول الدار ولا يدوز شي واحد ويشوفنا هنايا. ال matériel كتبان عامرة بال matériel اصاحبي. نسد الباب واقيلا، نسد الباب ولا نخليه محلول؟ اش بالكم؟ نسد الباب غادا نسدها كيما لقيتها، نسدها كيما لقيتها نخليه صافي. زيد سد صافي. شفتوا الاخوان كدايره من داخل، العجب، وكلشي ال matériel عامر بال matériel تما ديال الفلاحه. هاد القرية هذه سميتها لايستريا، لايستريا النجمة بالعرب، اللغة العربية النجمه، السمية ديالها لايستريا. وراه ال pueblo فين كاينه؟ كاينه لتحت، الطريق صعيبة باش توصل له. هبطنا مع هاد ال piste هادي هبطنا، ولكن عاوتاني جينا بديك ال piste الفوقانيه. الطريق عامرة virage ات ومعذبه شوية الصراحه، وكاينه غير ال piste، غير هاد ال partie فهمتيني شوية بحال اللي نقية. بالحق الفوق في البداية ديال ال piste كاينه غير ال piste، ما كايناش، ما مصاوبينهاش. وجينا من ديك الطريق، راه كما كتشوفوا تما دايزه بحال الطريق وال virage ات. اخوان، كنكون وصلنا للاخر ديال المغامرة ديالنا. الا كنتي تفرجتي الفيديو حتى الاخر، ما تنساش تخلي معك شي abonné وشي like وشي commentaire زوين باش تحفزوني وتشجعوني نجيب لكم فيديوهات بحال هادو ونزيد ندير فيديوهات اخرين.